السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دنيا باطمة بعد المشاكل اللي وقعت فيها مؤخرا بسبب الخيانة والسرقة اللي سرقها راجلها محمد ترك، وتصدمات فيه لأن ما كانش متوقع منه هادشي كامل، واللي هو حاليا كيتواجد في البحرين مع الزوجة الأولى ديالو، مع الأطفال ديالو، الأم والأب ديالو. هي بغات تشكر جميع النساء المغربيات اللي تضامنوا معاهم، كتقول لهم كنبغيكم وكنحماق عليكم، الله ينصر سيدنا، وشكرا للقضاء المغربي النزيه اللي وقف معها، لأن محمد الترك ممنوع حاليا من دخول المغرب بسبب التهم اللي حاطه ليه دنيا، من ضمنهم كما قلت لكم الخيانة والسرقة والابتزاز وسرقة حسابات ديالها. كتشكر كل من تضامن معاها واللي وقف في جنبها وساندها ولو بكلمة طيبة. حنا كنا متضامنين معاك ومساندينك، لما لا انت بنت بلادنا، وكما كان الحال انت امرأة. الخيانة صعيبة كما كانت على اي امرأة، يعني كما كانت مشهورة او غير مشهورة، عندها الفلوس او ما عندهاش، لانها كتاثر بزاف على العلاقة، وبالاخص انسان كنتي واثقة فيه وكتبغيه، يعني عشرة طويلة، عشرة عمر. الحمد لله على القضاء المغربي اللي كينصف المراة المغربية.